الرحيم. انت بس شفنا اليوتيوب هون وقت تكتب شو الوضع. بسم الله. وين تبع التيك توك؟ هي تبع التيك توك. هاي تيك توك. ما فينا نجيب شاشات التيك توك لهون؟ حط له بوبين، حط له بوبين. هيك هيك تمام perfect. بس شوف لنا الصوت شلون ظابط. إذا لازم نعلي الصوت أو نوطيه. إذا لازم نعلي الصوت أو نوطيه. يوتيوب ماشي حال. ادخل على التيك توك. وطي صوتك، وطي صوت الميكروفون عندك. طفي الكام. لا يمكن تعمل من هون ميكروفون. نزل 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 نزل. هالتيك توك ها مو لا ايه تيك توك مو يوتيوب. طيب. okay okay ابي برافو عليك. طيب شلون الصوت هلا؟ بس اعطيني شوي بس الشغلة، خلينا نعمل هي هيك تمام. افتح اضغط الويندوز تحت اليمين هون. ايه وطي صوت الميكروفون من الاعدادات. ما في، ما فوت. لا تمام. ليه صوت عالي؟ حتى على التيك توك. مو تيك توك مو يوتيوب، بجوز ولا مظبطه. ليش هيك طالع؟ ايوه ايه light. انت شوف على stream ولا شو يعمل؟ ايه عم شوفهم. انزل تحت. ايوه هذا وطي شوي. حطه 70 هيك تمام؟ تمام؟ تمام ولا مو تمام يا ابي؟ وعليكم السلام. رح نلعب لعبة خارقة على ذوق جواد. عم طلع الشات. يا اخي هو في عندنا هون ال manager تبع ال IT، الف تحية، الكل يكتب تحية لهمام. هذا تبع المعلوماتيه تبعنا، فرق المعلوماتيه. هو اللي دعمنا وظبط لنا هالشيء. تمام. خلي بس يفوتوا العالم ان شاء الله جواد بيشرح لكم عن اللعبة. اخونا بشار من العراق بحبنا كثير، هلا راح يكتب هال comment. دقيقة بس خلينا هيك نظبطها لهون، نحطها هون مشان يكون كله تمام. حلو. ايش يسكر؟ شو؟ زبط بدك تسكر سكر. ايه ما فهمت علي. تمام okay. رمضان كريم علينا وعليكم يا رب. جاي لكم بلعبة اليوم غير شكل، مشهورة هي بآخر فترة بس ما بتوقع حدا عربي لعبها، لسه ما شفت حدا عربي لعبها، فرح نبلش نحن فيها. أنا اللعبة والله صراحة ما بعرفها، هو بيعرفها. بشار صار من مصر. أخوكم حبيبي يا اسطى، حبيبي باشا. يلا 50 viewer على اليوتيوب، شو الوضع؟ 3. بس ثواني. ليش ثواني؟ شو هي؟ عمل open studio؟ دقيقة قبل ما open studio. trade بلا بلا recommended rate على اليوتيوب بالاول recommended rate عادي ولا تمام عندك؟ الصوت واطي على اليوتيوب، عم يطلعوا كومنتات عم على اليوتيوب؟ لا. السيد رئيس صدام الحسين. هاي فيك انا؟ شغال. وعليكم السلام. ايوه هي على اليوتيوب تمام. حلو. هاكر. كوتت. منيحة كانت. خليه هيك تمام. الصوت واطي. علوا لهم الصوت لليوتيوب من هون من عندك. لا هي تبع اللعبة. لا لا هذا mix. لا الروسي اللعبة. هي عم يعلي اللعبة هو. لا هي المايك. okay. زبط الصوت حليمة؟ على اليوتيوب تمام الصوت؟ ساكنين بألمانيا. وين راحت الشاشة؟ وين راح رمضان؟ وين راح رمضان؟ تمام. هون عندنا صار 75. هون الشباب الصوت واطي. هاي وين راحت رمضان؟ شو تمام ما في مشكلة. بس ليش اختفت؟ عادي بتصير. لا ما بيصير. اول live بصير. تمام. وين ساكنين؟ ساكنين بالمانيا. اليوتيوب لساته واطي شوي. تمام علي لك اياه. لا شغال اليوتيوب. لا هيك خليته كثير. ها لا اليوتيوب شغال. رجعوا رجعوا. هلا شوف هيك شلون. شوي. حلو. حلو. كان فينا theoretisch نكتب هون شغلات تفيدنا. تبع هي تبع تبع التيك مثل توك. هون مثلا شلون كاتبين هون على اليوتيوب، ليش بشير اشطر من جواد؟ والله العكس، انا بشوفه حاليا بالفيديوهات. انا عادي، اكثر شيء أحياناً. بنضرب. احيانا بيكون هو، احيانا بكون انا، يعني شيء طبيعي. فاتحين على اليوتيوب كمان live. ثواني بس نظبط لكم الكاميرا، نحطها هيك. يا عيني عليك. اهم شيء كلمة لورا. جاهزين نبلش اول لعبة. هلا زبط بيقول لك محمد حليمة، هون عندك وليد، ووليد is back. اهلا وسهلا وليد. وليد. فاللعبة اسمها The Exit 8. بالصيني. بالصيني. اللعبة كالتالي. حلو. عبارة عن ممر محطة باص، قطار، بصير فيها شغلات فوق الطبيعة، خارقة للطبيعة، تمام؟ ونحن لازم ننتبه لهالشغلات، إذا انتبهنا لهالشغلات لازم نرجع ما نكمل. الهدف إنه نوصل للممر رقم 8. حلو. هو كمان ما بيعرف، أنا هلا عم بشرح له كمان يعني. شاطته. لا الشات حلوة هون، أنا بطلع هون وبطلع هون. تمام. فبشير بقول لك أنا بلش، أنت بقول لك امشي. فيني امشي بال keyboard شوف. هيك. اوه ليك ليك ال sense شو عالي. بس وطينا ال sense شوي. لا وطيتهم. من هون تمام. شايف هدول الشغلات؟ ايه هدول كلهم ممكن يتغيروا. بدك تحفظ الممر مثل ما هو. عرفت؟ عم عرك. إذا انتبهت على شيء خارق للطبيعة بدك ترجع لورا. هلا امشي امشي لنشوف. ايش هو الشيء رح يكون خارق للطبيعة؟ امشي امشي، فيك تركض كمان إذا بدك. اركض. فيني ادخل على غرف؟ انتوا فهمتوا اللعبة كمان؟ انا ما فهمت شيء صراحة بس عم العب. okay. اليوتيوب شو الوضع عندكم كمان فهمتوا اللعبة؟ no smoking، keep left. شوف keep left، هلا بيطلع لك هاي ال sign. تمام. مكتوب عليها 0، هلا انت بالممر رقم 0. الهدف تبعنا نوصل الممر رقم 8. تمام. بدك تنتبه بس على كثير شغلات. هالمشي اللي مشيتها ما لا هلا بتبلش انت. هلا حبلش؟ ايه. لك ليش كنت عم بطلع يمين شمال انا؟ بدك تحفظ الممر، روح هلا روح امشي. هلا ما فيني بلا فيني اركض، بسم الله. مو ما فيها رعب؟ ان شاء الله ما فيها رعب. سامعين صوت اللعبة كمان يا جماعة هيك هاي ما كانت هون، كانت هنيك. لا ما لا لا هي كيس. هذا الانسان وضعه طبيعي، كله وضعه طبيعي. ايش معك؟ لا حباب شكله. ها؟ تمام. تمام فتشك بقول لك. لك لا وضعه طبيعي، معه موبايل، معه شنطاية، رايق ما احلاه. طلع علي وضعك طبيعي، وضع طبيعي. مبتبت هذا على الاخير. exit 8. لا تدري كان لازم احفظ هذول. لك ما بدك تحفظهم بالضبط يعني، بس انت لما تنتبه لك اذا صار شي شغله. عرفت؟ 3 ابواب، عندك هون مروحة، عندك كاميرا هون، الاضويه مثل ما هن. رح ارجع لورا اشوف معناها. لك شو بدك ترجع؟ لا ترجع، روح روح كمل كمل. هلا بين معك اذا في شيء ولا ما في شيء. انتوا كمان انتبهوا اذا في شيء ولا ما في شيء. انا بطلع على الشات، رح خلي بشير يلعب هلا اول. كان في بابين بس ولا 3 ابواب؟ 3 ابواب على الاغلب. هي كانت عم تضوي هيك او هيك. الكاميرا موجودة وال sign تبع ممنوع تدخن موجودة. طيب. keep left نفسها. بسم الله. 0. معناتها كان في شيء غير. لانه ما بتمزح معي هلا تاني؟ اسمع ليش؟ لانه لو كان ما في شيء غير كان لازم يقول لك هلا 1. بس احنا ما انتبهنا له لهالشيء الغير. هي تبع الدخان، تمام؟ هي ما كانت موجودة. هلا هي موجودة. السيجارة ما هيك لونها بالعادة. لك انت شو بدك بالسيجارة بلونها؟ هي موجودة، رح لي بالله لهونيك. وين بدي اروح؟ بدون ما تركض عشان ننتبه، هون كله تمام. إذا أنت وضعك مو طبيعي هذا العم كله تمام. ما فيني اضربه. ما فيك تعمل له شيء. هذا كله تمام. هذا تمام. كلاب وقطط وهيك كله تمام. هاي الباب هذا، هاي العين. دقيقة، هاي العين ملونة لازم تكون؟ ليش هي ملونة وهي مو ملونة؟ والله بتوقع انه هي لازم ترجعنا لورا. هي بتوقع شيء مو طبيعي. هلا شو لازم نعمل؟ اذا مثلا نفترض نحن هي شفناها انه مو طبيعي، شو لازم نعمل؟ ترجع لورا. رجعنا نشوف نحن وحظنا، اذا حطوا لك 1 معناتها نحن حكينا صح. شو عم يعمل؟ وضعك مو طبيعي، بقول لك خلينا نضربه ما بتخلينا. امشي مثل البطريق. لا ما صار شيء، روح كمل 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 كمل. والله العظيم. طب ترى الانسان مو طبيعي، ما كان في انسان هون. لك هو اكيد عم يستناك لحتى يرجع يرسم مرة ثانية ويحكي معك. كاميرا. حلو. لك انت. انت شو بدك بهديك؟ ارجع لهون. كاميرا نظامي، كله نظامي. كاميرا، كاميرتين، ثلاث ابواب، فتحتين، كاميرتين. ليش حكيت فتحتين؟ هونيك كان في بس فتحة واحدة. والله. يا. هي رقم 0. وهون هي فتحتين، كان في فزلكة فزلكة. كمل. انا بحسب رايي ما في شيء هون، وهذا الحبيب رح يرجعوا يرجعونا. هلا بتشوف. ها؟ شو اللي ما عم ننتبه له؟ انتوا انتبهتوا على شيء؟ انا ما بعرف شو عم يصير، انا بس عم حدا انتبه على شيء غير؟ على شيء مو طبيعي؟ يعني بدي اركز كمان على الديكور البيت وهيك ولا تركز على كل شيء. شايف لي هاي؟ الدخان موجود. تمام؟ الدخان موجود. هاد موجود. ما بدك تحفظها كلها بتوقع، مستحيل تقعد تحفظ بالصيني، ما عندنا. ما انت يا ابن الحلال. طب هاي بي هذا كمان طبيعي. الصور الثانية يعني مو عاجبني وضعك، اقسم بالله. تعال اقول لك، تعال. وقف وقف، خلينا نحكي، خلينا نحكي. ما بده يمشي. شو الموديل هذا؟ ايش هالموديل يا الله؟ ورجيني الابواب كله تمام. هي الباب الاول حلو، روح على الباب الثاني. كمشة ومفتاح تحت تحت. هاي الفتحة هون، هونيك في فتحة. okay هاي نظامية. هذا كمشة ومفتاح، وهذا كمشة المفتاح. الله وال viewers حبيب قلبي على راسي. يا شباب انتوا عم تنتبهوا على شيء مو طبيعي بالله ولا كله طبيعي؟ هاي العيون. العيون هي ما كانت موجودة. لا لا مبلا كانت موجودة. ولا عم تلحقك العيون؟ عم تلحقك العيون؟ ولي؟ لا لا ما عم تلحق، ما عم تلحق. طلع هيك. كمل. يا وين رايح؟ لون السيجارة ايش؟ نظامي. حلو. قل لي انه واحد بربك. yes. هلا كيف فينا نعرف شو نحن استكشفنا؟ هلا انت كل شيء كان هونيك طبيعي، نحن مشينا هلا نظامي لانه ما رجعنا. هلا بتوقع انه يطلع لك شيء مو طبيعي. شيء مرعب ولا شيء مو طبيعي؟ شيء خارق عن الطبيعة. وعليكم. ليك هون مو كان في smoking sign؟ yeah ولا ما كان في smoking sign؟ كان في، هلا صار ما في. ولا هونيك اخر شيء ال smoking sign؟ لا هون كان، لا هون ما كان في. مشينا شوي شوي لا تركض. شوف انت كان بايدك جو. استنوا راجعيكم، راجعيكم باذن الله. حبيب انت كله تمام؟ بيعجبني ال focus، شو ال focus عليه؟ لا استغفر الله العظيم، الدنيا رمضان يا اخي. روح روح، ما راح اضربك هالمرة. مدخنتين، الباب طبيعي. هدول الابواب كمان طبيعية، بس انا بتوقع ال smoking sign هو مو طبيعي، فانا بقول انه نرجع. صح ولا لا؟ عدوا اللمبات، كم لمبة في؟ اوه بدنا نقعد نعدهم كلياتهم. كمان لمبات. شو رأيكم انتو؟ وعليكم السلام، هلا Revolution حبيب قلبي. كاميرا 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 wow. رجع رجع. فينا نرجع لورا عادي؟ إذا رجعت لورا بيكون صح. رجع. شو صار هلا؟ روح كمل كمل كمل. ارجع. نور عم يقول لك ارجع، بس في شيء غريب ولا ما في شيء غريب؟ smoking sign. يمكن هون هي غير كتابة كان مكتوب هون. لك انت شو بدي افهمك بالكتابة؟ عادي انا بفهم بالصيني. شو كاتبين؟ مطفأة حريق. مطفأة حريق. يا عيني عليك بعرف. لا ازقك بوكس هلا. شايف في smoking sign. لا هي بس اخر شيء. حبيبي هي اخر شيء بالنسبة لهنيك. ما في smoking sign اول شيء. لك ليك موجودة. لا هون، هون ما في شيء، هون كان في. يعني هلا دخل العيون إلها دخل، عيون مين إلها دخل هما؟ شو هدف اللعبة؟ ما فهمت. الغريب كله سيراميك، حاس حالي بحمام. الهدف من اللعبة انه ليك هون ما في نحن بممر ولازم، oh my God، شايف؟ شايف هلا تغير كل شيء، صاروا كلهم مثل بعض. ايش يعني؟ هدول تغيروا كلهم. ما فهمت شو عم يصير باللعبة. ها؟ هلا انت مريت من الممر، في شيء طبيعي، في شيء مو لا طبيعي؟ كل الساينات تغيروا. معناتها شيء مو طبيعي، صح ولا لا؟ تمام، بس نحن لما فتنا اول شيء كان كله طبيعي. اها، بتضل انت عم تمشي بنفس الممر دايما. هلا الشيء مو طبيعي، رجع. فهمتوا ولا لا؟ هلا ارجع لهنيك ولا كم يساوي؟ كيفك جواد؟ الحمد لله، اللعبة كلها فايتتنا ببعضنا، هلا بتفهموا، هلا بتفهموا. والله انا اللي عم العب فايت بالحيط، هو عم يشرح لي فايت بالحيط. شفت؟ هلا ممر رقم 1، كل ما ترتفع بالممر معناتها انت عم تعمل شيء صح. حلو. هلا في شيء مأسرع هذا، شبو؟ شو هذا؟ هو هذا مو طبيعي. لك لا لا ارجع. اركض ورا. استنى استنى استنى، شبو؟ عم يلحقك، عم يلحقك. oh my God، ارجع اركض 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 بشير. وين اركض؟ وين اركض رعبتني؟ وين اركض رعبتني؟ مؤسسة اللعبة مو رعب؟ ليك والله وقف شعر بدني يا زلمة، شو بك؟ انا وقف شعر بدني يا زلمة. في شغلة. وين اركض؟ oh my God. روح انت. فهمت اللعبة هلا؟ إيه، اذا في شيء مو طبيعي ما لازم تطلع عليه ولازم تهرب لورا. اقسم بالله رعبتني، اقسم بالله تعبت. باثنين على التيك توك كمان. ايه باسين على التيك توك كمان. تيك توك تلاقيكم موجود تحت. هلا نحن مش بنعرف. كيف حالك جمال؟ الحمد لله. انت بتعرف انت شو الوضع الطبيعي؟ رح لي لك هلا روحه شوي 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 شوي، خلينا نركز. بسم الله الرحمن الرحيم. كله تمام، كله طبيعي. انت بعد عني. ايه وشو؟ وشو وشو؟ دي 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 لا تقرب عليه، لا تقرب عليه. هلا ارجع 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 بشير لك، ارجع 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 قبله اسبوع لازم. ايه ارجع ارجع. والله مو طبيعي. هلا اذا بيطلع لنا واحد معناته احنا شايفين صح واللعبة مو glitch. شايف واحد. فهمتوا اللعبة؟ فهمتوا اللعبة ولا لا؟ هلا شو بعمل؟ هلا برجع بروح. كبروا صورتكم شوي مع اليوتيوب. فينا نكبرها؟ هلا؟ ثواني بس كبر الصورة هون. ثواني يا عيال. اقسم بالله دقات قلبي ارتفعوا. لا ارفع لفوق. تمام هيك على اليوتيوب؟ طيب شو هيك ترفع شوي لفوق مشان ما تغطي اسمي؟ مو مغطي اسمي. خلاص تمام. تمام. هذا شعره اشقر كان؟ لا ليش؟ طب شوف لي الصور كله تمام؟ والله لهلا ما فهمت اللعبة. لك شلون ما فهمت اللعبة؟ هي غير، هي غير 100%. والله هي غير يا شباب، 100% هي غير. وين لازم نحط الكاميرا هون مشان تطلعنا نحكي هيك. هي كاميرا غير 100%. مو هيك الكاميرا. تمام. طب خلص ارجع ارجع. إذا صح معناته هلا بنصير بالرقم 2. عم اقول لك أنا ما أمزح. رقم 2 يا عيني عليك، يا عيني عليك. شو إذا هذا ركض علي أنا راح أهرب. ها؟ استنى استنى شوي شوي، لا تركض، خلينا نركز. وين لا تركض؟ شوف شلون حيركض علي. تمام. الدخان موجود، هاي موجودة، هذا موجود. أخوي طلع لي على الابواب حبي، الابواب كمان خليه بس يعدي. أخونا هذا معه مسدس، معه باب، بابين، ثلاثة، باب نظامي، اثنين Lüftung تبع التهوية، هاي موجودة. هاي تمام، هاي تمام، هاي تمام. طلع لي مرة ثانية هيك بس لورا. هاي نحن عم نرجع بنروح، بنرجع بنروح. انت لما ترجع مو انت عم ترجع، انت بتكون عم تتقدم. ايوه فهمت، لازم توصل للممر 8، احنا باثنين هلا. هي موجودة يا ولد. وعليكم السلام، هلا حسن العلو. هي موجودة، هي موجودة كانت. ما احنا استكشفنا غير شيء بالغلط. والله ما انتبهنا على شيء. معناتها روح. لا مو هيك، مو هيك، هيك انت عم ترجع. هلا انا هلا برايي ما في شيء غلط صح؟ نور حميدي هلا حبي. على راسي اليوتيوب، على راسي المصمم الدون و Revolution SY. هون ما في شيء، كمل. اقسم بالله اذا برتعب يا جواد يا ويلك. عبد الله ماس، كمل كمل، عم اقول لك ما كمل. صرنا 3. Yes انا yes. هلا رح ما في smoking sign بدون ركض. Smoking sign اخر شيء. في وحده على اليمين وفي وحده اخر شيء. صح، وحده على اليمين. شو شايل بايده؟ العيون بيبو. انو عيون؟ العيون. شوف لي على اليسار والله كله تمام، الابواب كله تمام. بس ولا هذا عم يمشي ببطء. Oh my God، تغير لون العيون؟ لا لا عم تلحقك العيون. ارجع لورا ولا اروح قدام؟ والله بس ارجع ارجع مرة ثانية عليهم. امشي لهونيك، امشي لهونيك. تلحقنا العيون يابا، عم تحرك العيون كأنه. لا تركض لا تركض، ما عم شوف. Oh my God، ارجع ارجع ارجع. انتبهتوا على العيون كمان؟ هاي نور عم يقول لك ارجع، العيون عم تحرك. صرنا 4. خلصت خلصت، استنى. Oh my God، ارجع ارجع ارجع، ورجيني ورجيني شو بدهم؟ بيقتلوني هلا. ها؟ عم لك اذا ركضوا علي رح اهرب. بسم الله الرحمن الرحيم. امشي من على يمينه. ارجع. شو بك عم شو عامل لك؟ شو هاللعبة الكيس؟ Oh my God shit، لسه مقررين نلعب العاب رعب. وقف شعر راسي. ايوه طلعت الانوثة جواتي. هلا gamer، وعليكم السلام. اقسم بالله انا ما دخلني وارتعبت. لا تقلي رجعنا من الصفر هلا. هلا عرفنا وين رح ناكل. رح، بسم الله الرحمن الرحيم. آكل. الله ياخذك. بسم الله الرحمن الرحيم. حلو، في صدى صوت، في صدى صوت. رجعنا على الصفر. عادي نرجع على دخت الصفر. انا دخت، دخت من الرعبة. ليش عم ترجع؟ ما بعرف استكشف شيء. ما استكشف فيه لسه، هلا بلشنا من اول وجديد. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام روح. وحاج تقلي روح يا زلمة، رحنا فيها هلا. كله تمام؟ okay استنى شوي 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 شوي. الدخان موجودة. no smoking. ثلاث ابواب، اثنين لفتا، الساينات. شو ها؟ استنى استنى، شوف شو عم يصير؟ ولا oh my God. اهرب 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 اهرب. كمل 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 كمل. رجع طلع طلع. خلص تمام. oh my God. هذا لح. صرنا واحد، مو صرنا واحد؟ شفت انا واحد، بالله رجع بس. ايه صرنا واحد. صرنا واحد ما؟ وين واحد؟ هيك واحد. رجعنا بالغلط بتوقع هلا. ما بفكر نرجع لورا. يا حرام بالغلط، ماني عرفان. شوف الشرح بالمستصف، اذا الغرفة فيها شيء غريب او متغير ارجع، ما فيها شيء غريب كمل. صح عليك يا gamer. يا اخي gamer يفهم. لازم نرجع من هون ولا من هون؟ لا هلا هيك، هلا هيك لوين؟ هذا كله تمام. okay الدخان موجود، دخان موجود. بسم الله الرحمن الرحيم. طبيعي ما؟ لا. سمعت صوت؟ سمعت شيء؟ ورجيني الباب. سمعتوا شيء ولا انا بس سمعت سي؟ سمعت سي؟ الكتابة ما فينا نفهمها هيك؟ لا. ما في شيء غريب عندي، عم بقول لك من بس الصوت غريب صاحبي. عندي، تعال اقول لك، شايف؟ صفر. الصوت كان غريب بس ما شفت شو صار، حدا شاف شو صار؟ طلع صوت قفل باب. يعني انا شو بيعرف اذا انا قفل الباب؟ طبيعي، لا مو طبيعي، كان في صوت قفل باب. okay شوي شوي بدون ركض. هي تمام، هي تمام. طلعي على الابواب. لا انه مو بس انه مرو من قدام. خلي معدي هذا. فينا نطلع على لبسه كمان هيك ال outfit بتتغير ولا ايه بجوز يغير له، يلبس بوت اديداس مثلا هيك. معك مسدس؟ تمام، معك close. هي اللغة تغيرت كأنه دوك. لا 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 لا. العين. الابواب اللي ورا شو وضعها؟ ما في شيء. اللي فوق فوق بالله ورجيني السقف. هاي وحدة وهي وحدة. حلو ما في شيء، ما في شيء. كمل كمل روح. نكمل على مسؤوليتكم ها. يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا ببين معنا يا واحد يا اثنين. واحد صح صح. انا خايف من هون. هون ما بيطلع لك شيء، هون بيطلع لك شيء ممكن. تمام كله تمام. هي وحدة. دخان موجود. راح باب، راح باب. هلا فينا نرجع لورا؟ ارجع لورا. راح باب. شو اسم اللعبة؟ اسم اللعبة The Exit 8. اسمها بالصيني. وين جاك نورس يقدر يختم اللعبة؟ بلش. حطونا اثنين؟ ايه حطونا. okay. ما حرجع لورا مشان اكد لك. okay. هاي البابين. ارجع، رجعنا. شباك. لا ترجع لا ترجع. ما راح ارجع، بس هلا عم خليه يعدي اول شيء من ثاني. سمعت صوت؟ سمعت صوت؟ شوف لي الابواب. الكاميرا متغيرة هنا. الكاميرا؟ صوت من فوق. صوت من فوق. صوت من فوق. من عنا، من عنا. الصوت من عنا، مو من الصوت من عنا ولا من الهي؟ من اللعبة يا شباب. طبيعي دخت. لا تركض لا تركض، هي عن جد انا دخت هون كمان من ال motion blur تبعها. ما فيها شيء، فيها شيء؟ وعليكم السلام، هلا حسين. راسي والله حسين. فيها شيء ولا ما فيها شيء يا جماعة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هي تغير لونها. هي تغير لونها؟ لا لا. دايما صفرا؟ لا من هالطرف صفرا. لك على الفاضي. روح كمل. ما عم شوف وين، ما عم يطلع. شكرا همام، شكرا يزن حبيبي، على راسي. هلو هلا ابراهيم، على راسي يا حب. الماك متغير؟ ما في شيء. لا ما في شيء متغير. مين الماك متغير؟ دي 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 دي، ارجع ارجع ارجع. شو ها؟ شو ها؟ قدم قدم عليها. Don't overlook any anomalies. يعني لا تطلع كثير على الشغلات المو طبيعية. If you find anomaly turn back immediately. إذا لقيت شيء متغير ارجع دغري. If you don't find anomalies don't turn back. تمام. To go out from. okay تمام. إذا ما لقيتوا شيء كملوا مثل ما شرح جيمر. انو ليك ليك في خيال. oh my God، ايش هذا؟ ارجع. كمل. وين هلا رح نرتعب ها؟ كمل كمل بالله كمل. إذا صار شيء رجع. شوي شوي بدون ما تركض. أمي عم بقول له راح يرعبنا، والله راح يرعبنا هلا. اركض. ليش كمل كمل؟ ليش بدك تكمل يا ابن الحلال؟ ليش بدك تكمل؟ اركض. ايه قديش صرنا؟ قديش صرنا؟ 4. ليش بدك تكمل؟ ليش بدك ترتعب؟ الحال. اي لساتنا نركض. اخ يا الله، شو هاد؟ كله تمام؟ كله تمام. انت بقى ايش لخبطك واركض؟ والله كان لازم نركض. هذا فوق شو الوضع؟ هذا متلوت ولا هيك من الاول هو؟ لا ما كان هيك. كأنه هذا وش؟ اعوذ بالله. انتوا بتوقعوا هذا وش يا جماعة؟ شوي تاني رح ننام، خفوا علينا. والله كأنه وش، والله وش. اركض اركض، شيلك منه، شيلك منه. ارجع. 5، شايف؟ 5، قربنا نخلص. ايش ضرب الضوء؟ ما هيك؟ كان هذا غير زلمة؟ تعال هون. لا نفسه نفسه نفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بتراقبني من ورا بتغدر فيني؟ ما رح راقبك. ما في شيء ما في شيء. طلع لي على الصور. برافو وربي انك فنان. رح اقول لك شيء واتحداك تسويه. اركض اخوي عامر اركض. سمعت شيء؟ أنا سمعت صوت يا. البواب شو وضعه؟ بدون ما تقرب عليهم، خلينا نشوفهم من بعيد. بعدين بركي فتحوا معي. شوف لي فوق بالله الهواية موجودة. شو رأيكم اهرب؟ في صوت غلط. هذا سمع صوت غلط هون هون. Hola الويس، ما ادري عن الصوت. لا لا كمل، هذا عم لك كمل، هذا عم لك روح. انا بقول لك ما بعرف اذا الصوت من عنا ولا من ده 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 ده. كان الباب مفتوح؟ لا يا زلمة، من وين شفت لي هي مفتوح؟ مو مفتوح. لا كمل معنا. على الارض، شو في على الارض؟ ما في على الارض. كمل اول شيء. هالارض وسخة عادي؟ عادي الوسخ من اول. ارض وسخة. هيك في ترقب بال X بالماوس. لا كله تمام كله تمام. اذا ما كان في شيء يخص الصوت تحديث قديم او لأمل وأقول لك يا ربي الخط الاصفر على الارض. شو هو الخط الاصفر على الارض؟ لا تمام حبي، كمل كمل. 6، شايف؟ عم بقول لك كمل، عم بقول لك. شو رايكم يا جماعة؟ فكرت الخط مكانه غلط. العيون، القصص، الصور، هذا ما ادري، بس بدون سبام بدون سبام. ايه حلو. والله ما بعرف، انا برأيي كمل. ما في شيء. كمل. سمعت الصوت؟ سمعت الصوت. روح روح. الخط الأصفر كان بالنص. What؟ اجينا على الصفر. الخط الأصفر كان بالنص صار على اليسار. ليكو الخط الأصفر. لا ما على الخط الاصفر. ليش؟ ليكو هلا هو كمان على اليسار، ما على الخط الاصفر. لا على مكانه هو هيك. لا يا زلمة، ما في شيء، كان هيك كل وقت. حدا انتبه على شيء؟ Wo wohnt ihr? Wir wohnen in Hamburg. يا جماعة شو صار؟ معقول الصور؟ نحن ما عم ننتبه على الصور حبي. والله عم طلع عليهم، انتبه لاني ما في شيء هون كمان نظيف. ما في شيء حلو. okay رجعت، ما رجعنا كملنا ام خسرنا، رجعونا على الصفر مرة تانية. خط طبيعي مدري شو تغير بصراحة، ما أنا حتى أنا ما شفت شيء وأنت ما شفت شيء. روح كمل. هاي واحد حلو. شكلنا مطولين للصبح للسحور إن شاء الله. يمكن فتح التهوية على الحيط اليمين، ما انتبهنا عليهم والله. صح ممكن. الحيط هون كان في تهوية؟ لا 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 على الحيط كان على اليمين ما كان على اليسار. بالله كانوا على اليسار. الرجال اللي يمشي بعض الأحيان يتغير. هلا ما في شيء لساته أبو سرعة ومكمل. بسم الله كله تمام، كله تمام، الابواب كله تمام، كله تمام. شايفين شيء عم يتغير يا شباب؟ في شيء يتحرك وراك. أعوذ بالله، صار له شو في؟ طيب يا جماعة ما في شيء بيتحرك. أصوات. روح كمل. بسم الله. سمعت الصوت؟ عم بسمع الصوت طول الوقت، بس هذا نفسه طول الوقت عم يطلع. نرجع لوين؟ ارجع يا زلمة. في الحقيقة قصدي. ايش؟ بالحقيقة في شيء فينا ورانا. عم مبين انت؟ لا. حرك حرك رجلك؟ لا مبين هيك. ايه عادي رجلك. ارجع ارجع ارجع، عم لك ارجع. لوين نرجع؟ ما بعرف، اتوقع من قبل. يا اخي احسكم بيوم من الايام رح اشوف حفل المليون حقكم ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. الله يسمع منك. معزوم على الحفلة انت باذن الله، عشان تقابل عزه شخصيا. روك مونرز مدري شو اسمه. ايه لك شو تغير؟ ما تغير شيء عبد الله، شو تغير؟ ليش عم تقول ارجع؟ رح اخلص لكم اللعبة ب5 دقائق، تفرجوا. استنى شوي شوي حبيبي، عم تفوتهم بالحيط هيك شباب. انا فايت بالحيط. وضعك تمام؟ لك وضعك تمام؟ خير. كيفك جواد؟ الحمد لله تمام. الحمد لله. هو ما كان يمشي هون ولا اذا انا بس عملت له؟ لا انت عم تدفشه. خلص هلا رجع على النص. شوف الصورة، لازم نحفظ ايمتى تفتح العيادة؟ لا يا اخي مستحيل. هذا تمام، كمل. كله عم يقول لك مساء الخير يا احلى شباب، على راسي يا حب، مساء النور. انتوا اخوات؟ ان شاء الله اخوات. ايه بس مو اخوات. لا الارض تمام. افتل بس هيك مو ترجع على الاخير. طب انا طلعت ليش عم تطلع؟ والحكم كثير اذى. انا اقول خلي جواد يلعب. جواد بده يشوفني وانا عم ارتعب، اذا انا قاعد جنبه يمكن ما ارتعب. بعطيها last try بعدين تلعب انت، تمام؟ شو؟ بعطيها last try. ايه بعدين تلعب. كمل. تمام هي واحد. طالما ما عم يقرأ شغلة اليوتيوب. بس شوي شوي والله. تمام. كله تمام. فتحات التهوية تمام. والله انتم احلى محتوى عندكم، موفقين ان شاء الله. شكرا شكرا من القلب. روح ما في شيء. والله ولا هي عينها على مين؟ عين مين؟ لا عينها نظامية. لا بلا ليك، هي ملونة كانت دايما وهدول عم تتحرك ولا؟ كمل روح فوق. شو في فوق؟ طلع لفوق، طلع لفوق. انا حاولت. ترى كلام صحيح، بعض الاحيان اللافتة تتغير، يا تتغير تمام على عيني وراسي، بس هلا ما عم تغير شيء. روح كمل روح. راح اخسر. ما في شيء. طب انت انتبهت على شيء؟ لا. اثنين. شفت؟ والله ما خسرنا. شوف هلا الهريبة، جاهز للهريبة؟ كله بسم تمام. الله الرحمن الرحيم. ثلاث ابواب، فتحتين، تهوية، دخان، اللوحات مثل ما هي. أعوذ بالله من كمل. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف الدرج كبير، كمل لا ترجع. لا لا بده يرجع. لا شوف. عم يضحك هاد. oh my مو God، فرجيني. طبيعي. بالله والله. حبيبي على راسي. damn. فرحة رمضان هذا كمان عليك. تعال، رمضان كريم. حبيبي فرحة رمضان، ينعاد علينا وعليكم بالصحة حبيبي. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا بتلاقيه وجهه عابس. ما بتصحطوا هذا وراي ما هيك؟ ما بتوقع لا، هذيك بس انه نحن صفنا فيهم كثير عم يجوك لوراك. كله تمام يا غالي. وين راحت الابتسامة؟ ما بدي احرق، لا تحرق لا تحرق حبيبي. لا والله كمل على مسؤوليتي، عارف شو رح يصير، بس ما بدي احرق. ما فينا نشوف والله، هي المشكلة. يزن على عيني وراسي يا حبي، شكرا لك. بس كبرنا تبع الهدايا لانه ما عم شوف انا. كبرك تبع الهدايا؟ ايه كبر لي إياها، ما عم شوف. ثواني يا عيال. وين الماوس؟ حط لها pop out، حطها لهون، اعطيني اياها لعندي. ايوه هلا مشي الحال. ايوه حطها يا عيني. حطها هون. تحت شوي، تحت شوي، تحت شوي. إيه هيك تمام تمام. رجعنا. كمل. الله يبارك بعمرك. ما في شيء، ما في شيء، روح. على مسؤوليتك؟ هيك انا شايف. هون شايف. ال cam متغيرة. شلون ال cam متغيرة؟ اكيد حبيبي بشار الملك. روح روح كمل كمل، ما في شيء. والله يمكن ما نقول بسم الله. شكرا يا همام حبيبي. ركز بعيون، ركز لي بعيونه. شو هالصوت اللي عم يطلع يا جماعة؟ بسم الله، تحسها بتلحقك. focus. لين هادي. ما في شيء، كمل. بسم الله الرحمن الرحيم. الصوت من اللعبة حبي. تمام الصوت من اللعبة، بس من وين؟ يا اخي كمل يا اخي. Ich gehe jeden 6 Monate nach Hamburg. Er freut uns, komm vorbei, mein Lieber. صوت الأوضية والكهرباء. أيوة حلو. صرنا 4. حلو، وصلنا ل4، لازم نكمل. من شوي وصلنا ل6 بس خسرنا. بس تصميم الغرفة رايق عندكم، أهنيكم وربي ما شاء الله تبارك الله. طبعا شكرا يا حبي، شكرا يا gamer على راسي، تشرفنا هون. هون ما في شي صح؟ جيكو is back. والله احبكم على ريسي، على ريسي، على راسي يا سيف. والله تمام اخوي. كله تمام؟ كله تمام. احد الصور تمام؟ عم check. الابواب معقول يكونوا بعاد عن بعض؟ طلع لي على الأضوية، على ايوه. تمام. كله تمام ابراهيم، مو؟ كان الرجال يمشي مش كان لابس شبشب؟ لا يا زلمة. لا لا ترجع، لا ترجع، لا ترجع. اكيد ولا لا؟ لا ما كان لابس. كله صح، بامبا بيقول لك كله صح. B is back. B is back. ما بيرجع بيعدي مرة ثانية؟ لا روح كمل. وصلنا 5، قلي وصلنا 5. إيه؟ yes. ليش ما عم يلعبوني؟ السلام عليكم، والله احبكم من العراق على راسي، وانت واهل العراق كلهم. ليش ما عم يلعبوني طيب؟ تصويت تكمل ولا ترجع؟ هلا السنة اللي طلبوه من عيونك. هو انا اول ما فت طلع صوت، يعني جهز حالك، تقعد بالزاوية وبتستنى، تمشي الحيط الحيط تقول يا رب السترة. كأنه البواب بعدين عن بعض. هلا حكيت هلا هدول يمكن قربوا على بعض، معقول؟ لا بعدين عن oh my God. شو في؟ oh my God، كمل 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 كمل. اذا رح ارتعب. كمل. لا بدي اياك انت تشوفه، ما في رعبة. شفتوها ولا ما شفتوها يا جماعة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شفتوها ولا ما شفتوها؟ كمل، طلع لي على الصور. اعوذ بالله. طلع لي على الصور. شفتوها؟ شوي شوي قرب عليهم، قرب عليهم. شباب حدا يدعمهم عشان يشترون مايك جديد وقوي. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. بس هيك اول كم live بدكم تستحملونا. ما في شيء. ما عم تطلع على الصور كلياتهم انت؟ هاي الصورة الأولى نظامية، هاي نظامية، هاي تبع الحيوانات الأليفة نظامية. يا جماعة حدا يكتب بالشات ايش شاف؟ يا جماعة ارجع لورا. هي؟ هاد نظامي؟ اركض اخوي عامر. Oh my God. مدير. وطوا شوي صوت اللعبة. وين صرت هلا انا؟ وطوا صوت اللعبة؟ level صفر. لا يا زلمة ما صرت level صفر. صرنا level صفر. لا لا ما كان مكتوب شيء. رجع. هلا اذا حنرجع نصير level صفر. كنت level صفر. ارجع ارجع تعود انت هو محلي. كنت already level صفر لما رجعت. ما كان لازم ارجع. كان كل شيء صح ولا كان صح. يا جماعة. طيب روح شوف شكله. مش ما رجع هو على الولد. انا رجعت على الولد بعدين رجعت zurück، ما رجعت كملت لقدام. بسم الله، ها لنجرب حظنا. تمام. خسرنا، بدنا نرجع نعيد من اول وجديد هلا. بس انه كل مرة بتطلع لك شغلات جديدة حسب ما انا فهمت. طيب هي تمام، هي الصورة تمام، هذا عيونه تمام. ورجيني بس كان متغير ترى، كان وشه بيقرف، مشان هيك انا رجعت لورا. هي تنتين، هاد تمام، كله تمام، هدول تمام. فوق يا جماعة حدا منتبه على شيء؟ لا ما في شيء. أكيد. كفالتي. أكيد. أضمن لك إياها. روح. أضمن لك إياها يا زلمة، شو بك؟ أعمل لك. هاي واحد، حلو. سم لي الشات أنت بس بالله. إذا هن شافوا شيء ولا ما شافوا شيء. طيب. هون كله تمام؟ مدخلك تمام، هاي تمام. الباب مفتوح. يا بعد بعد بحياة ربك بالله بعد لا تدخل لعنده. ايش هالموديل هذا؟ هلو. ما بتعمل شيء. okay. جواد صاد حمامة من السما نازل سمك. ايش هيك ترجع لعندك؟ صفون فيها. ان شاء الله ترابك. ما بتعمل شيء. لطيفة لطيفة. يلا روح تمام. هاي رجعنا. ما فيني ادخل، لو فيني ادخل كنت دخلت. صرنا باثنين، حلو. دخان موجود، فتحتين تهوية موجودة، الكاميرا، الأضوية، ثلاث أبواب، الباب مسكر، الباب مسكر. انت؟ كأنه عم اقرا تشات بشار، ايش هي هم ملعبه؟ الابواب تمام، هون كله تمام، كله تمام. كمل كمل. 3، حلو. كل شي تمام. قبل شوي راحت على جواد. هون دخان موجود. هذا ما بيمشي مثل عم خلق. مشيته غريبة. مشيته غريبة. لا عادي. ما حبيت مشيته. اضربه؟ كثير طلع ورا، ما بعرف. okay هي تمام، هي تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. شباك. قلت المعوذات. okay العضوية كله تمام صح؟ انا برايي مو تمام. تمام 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 يا زلمة، تمام. مشيته هو كان معاق. ها دخان موجود، الابواب موجودة، الأرض موجودة. فتحة. والله إني أحبكم، شكرا يا سمايلي. حبيبي أنا، حبيبي على راسي والله. اها شايف لي هي؟ شو هالمسخرة؟ انت بحطوا لك level ات easy. بحطوا لك المسكة بنص الباب، اجباري مو تمام. طب هن قالوا لا تطلع عليها كثير، طب انا هلا طلعت عليها كثير شو بده يصير؟ انت قفلت الباب عشان ما يجي هذاك يرعبني، ما بشار. والله هم في الباب هلا يمكن يدخل يرعبني منه. ارجع ارجع، رح نرجع، بس حاسس انا الباب حتى هيك مدري شلون. افتحه. ما فيني افتحه، لو فيني افتحه كنت فتحته. شو رايك ننزل لعبة رعب بعد شوي؟ شو رايكم نلعب لعبة رعب هيك بس عن جد رعب رعب؟ هذا الحبيب صرنا 5. كيفك جوجو ده؟ ما ادري شو كاتب هذا بس يلا تمام الحمد لله. جوجواد الحمد لله كله تمام. روح لعبة رعب. طب اعطونا شي اقتراح. هذا يا اخي مرتب الزلمة، بيعجبني هاللبسة. محترم. اي والله كله تمام، صح ولا لا؟ طلع تهوية. شات شو رايكم؟ وش قاعدين؟ والله ما فهمت عليك يا غالي. 7 يا جماعة لك شو كان متغير؟ شفت شي انت؟ لا والله شو كان متغير؟ حدا شاف شي؟ بس بدي اشوف كيف طالع ال stream وانا كيف شكلي. دخان موجود، هذا اللي فوق كله تمام تمام. على الأرضية، ورجيني الأرضية، الأرضية تمام. صار سنة بتابعهم ما أفرق بينهم. أنا جواد وهذا بشير. ما صرنا سنة مبلشين. لا مبلا صرنا سنة مبلشين بس تحدياتنا. طيب يا جماعة كله تمام. لوحات كبيرة؟ لا لا لا، لوحات عادية بتوقع أنا. لا لا لا. أغلى بيتزا في العالم. كيفك جواد؟ ديماركو الحمد لله. 10000 يورو دولار. يا جماعة عم يقول لي gamer ارجع، رح ارجع مع اني ما شفت شيء. ها؟ طلع هنيك مشان نشوف اذا رجعت ولا لا بالمستوى. كنت صفر. وين ارجع؟ صحيح اول level شلون بدي ارجع؟ اختفى الحبيب. طيب هذا مسرع. تعال هون والله بيلحقني. ها؟ بيلحقك، لك عم يلحقك. تعال انا مبعد عنك، مبعد عن الشاشة، تعال. كمشني، كان بدي امرق هيك من علي. بدك تعمل له dribble؟ بس اول level مشان هيك ما كانت فارقة. طيب قانون رقم 1، لا تثق بال gamer، بال gamer. معناه كل واحد اسمه جواد بعد الترند. صرنا ترند عادي. بسم الله. دخان، هدول كله تمام، ابواب موجودة، عيون موجودة. كيفك جواد؟ كيفك جواد؟ كيفك جواد؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله. مسكوا امها لكيفك جواد. اذا بتفوتوا على ال profile تبعي بتشوفوا الجواب. الحمد لله. هون كله تمام صح؟ كله صح. هاي level 1. روح لنشوف. دخان، الله يبعدنا عنه. امين. هاي الشغلات فوق تحت ابواب. كيفك بشير؟ كيفك بشير؟ بحبك جواد، شكرا يا اصيل. الحمد لله الحمد لله. هون كله تمام صح؟ صح. طب الدخان موجودة هون؟ Yes. 2. حلو. قصدك ما بيطلع لك شيء؟ عليك هاي الضوء خربان. لك الأضوية كلها خربانة، مو بس واحد. يعني إذا ما شفت واحد بتشوف 10، صح ولا لا؟ هات سماعات بدنا هاد؟ لا. أحلى جواد فيكم يا عالم. حبيبي اسم اللعبة اسمها The Exit. اسم اللعبة. من وين جواد؟ سوريا شام. علي صوتك فوق ما يوصل. من سوريا شام. كله تمام يا جماعة؟ أضوية، تهوية، صور. الحبيب. طلع البواب. البواب تمام. وهذا الصوت حفظناه انه صوت ضوء عادي، صح ولا لا؟ مية مية. قديش اعماركم؟ 23، 22 قريبا. الحمد لله عبير. صرنا 4. وانا كاتب قديش اعماركم تاني انت عمري. The name of the game is Exit number 8، عشان نكون صريحين يعني. شو هذا؟ ما عاد في شيء. شو؟ وين؟ طلع التهوية. تمام. بواب تمام. البواب تمام، وهذا الحبيب تمام. صلع. هون ثاني. تمام، ما في شيء. هون تمام تمام تمام. ليش ما عم يلعبوا؟ تمام. ليش جاوب عنه يمزح؟ بشير عمره 9 و2 و2 صح؟ 9 و2 هذا رقم جديد. اخ يا الله يا جماعة ساعدوني. والله ما بفهم الكومنتات. كأنه backrooms. طيب هون ايه backrooms صح، لازم نلعب backrooms. كله تمام. هلا مو معقول ما يكون كله تمام. ها الصور. طلع كوزين انو كله تمام. هذا تمام. ايه وبعدين؟ طيب حلو. ما راح ارجع، خليني لا بمزح. هي رجعنا. هاي level 1. الحمد لله. كيفك انت يا وسام؟ هاي smoking sign. هاي تمام، هاي تمام، هاي تمام. الابواب تمام. كامش موبايل، حامل شنطاية، 2 فتحات، كاميرات، صور، صور. هي 3 صور. أيوه. تمام، كله تمام صح؟ روح. ولك الو وين تحديات؟ تحديات عم تنزل، موجودين تحديات بالقناة. 2. حلو. بدنا اياه نلعب العاب رعب. اخوي اعمل لي، انا بعطيك لستة العاب رعب. حلو، جيب العاب رعب. كله صح تمام. نزلوا Slender Man. نعم. نزلوا Slender Man. مين هي؟ Slender Man حلوة صح. كم طول بشير؟ متر و نيهاو، 90. أهو أهو. حدا شايف شي غريب؟ طلع علي مرة تانية. على مين؟ على عين. استمروا ما تفقدوا الأمل. لا الحمد لله الأمر بالله كبير. الجدار فوق شيك عليه. ما شاء الله عيون gamer خارقة. قديش عمركم؟ ليش ما في شي خارقة على مين؟ شكرا يا بوكس وروهيما ودون باولو على الهدايا. ما في شي صح؟ بالله عليكم ما في شي. 3 صح؟ حلو. ما اشوف شي غريب، ولا ما اشوف شي غريب. هلا هلا لازم يحطونا شي غريب، كتروه لنا. smoking sign. 2 تهواية. كاميرات موجودة، الزاوية موجود، هاي موجودة، موجودة. هذا هيك شعره؟ قديش اعماركم؟ انا عمري 22 وعمري 23 بالضبط. هذا شايف شي غريب. دبر. شو بدك؟ عني. واخيرا حدا رد. لا يا شو، لحظة لحظة، جيمر متأخر كتير. شو كان في بالله؟ بس اقفل الباب عشان ما حدا يفوت رعبني من الشباب، تمام؟ 2 Tag 6. محسوب على كاتبه قبل. هلا ما في شيء غريب. ها يا اخي كان في صورة علامة ممنوع التدخين مش موجودة. لا طلعنا اثنيناتهم. اخ صح. طب دخ ما عرفت تحكي قبل؟ يا اخي كان في صورة اعلان، شلون مستحيل حبيبي. جواد انت عم تأسرع. طيب ليش انت متسرع؟ ها. امشي. رح نسمعكم ونسمعك ونسمعك ونسمع الكل ونمشي. امشي. هون ما في شيء. ما في شيء. طلع يسار، ما في شيء. اول شيء عمل لي check على كل الصور. تمام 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 تمام. حلو. روح على ال sign هديك، موجودة موجودة. هاي ال sign هاي مضوية موجودة. احمر ومضوية احمر. باب. باب موجود. ما كيف فصل الكهرباء؟ قال له انت موجود. باب موجود. لا لا مفتوح شيء، بدك تطلعي من الزوايا. كيك. لا. زي طلعي على السقف. ثلاث كاميرات موجودة. انا عندي زوبط. الزلمة احيانا يكون اطول يقول لك ليس. ايد الباب مزبوطة هاي المرة مش بالنص، ايه من زمان كانت بالنص. فهمنا اللعبة هلا اجيت. فهمنا اللعبة هلا اجيت، فهموا اللعبة بشير. ليش انا فهمها؟ اللعبة كالتالي، عنا هالممر نمرق منه، لازم نوصل للممر رقم 8، تمام؟ بس لحتى نوصل للممر 8 بدنا نمرق من 8 ممرات، كل ممر في نفس هالشغلات. ما بعرف يمكن ايه. بس احيانا بتكون في شغلات متغيرة، بيطلع لك مثلا زلمة تاني، بيطلع لك لوحة تانية، شيء بيتغير، بيطلع لك وش بيفتح باب. لما تشوف هالشغلات لازم ترجع، ما تكمل. كل ما بترجع وبتجيب شغلة صح. هلا بتفهموا اللعبة، روح كمل. ما في كيمر شيء. عملنا شرح مرة تانية على السريع. حلو، هلا هذا الممر كله طبيعي فيه حسب ما شفناه، فبنكمل. بنصير برقم 1. حلو، راح اكتب شرح واثبت تعليق. كمل انت. تمام. هلا مو 1؟ 1 بس في درج بدك ترجع. هتخيل ينزل عليك شغلات. لا لا لا. حاسهم عم يخدعوني. كتبوا لك 0 exit. معقول خسرت؟ هلا احنا على الحالتين رقم 1. اطلع. على الحالتين level رقم 1، فما عندنا شيء نخسره. شو رايكم؟ اطلع، ان شاء الله بترتعب رعبة. اول شي بتقعد هيك، بعدين بتقعد هيك، بعدين بتاخذ pause بعيد، بعدين بترجع. إيه، ما صار شيء يا زلمة. لو كان في شيء مو طبيعي ما يهم، فكان لازم نرجع، ما رجعنا. عم يقول لك ارجع، كله عم يقول لك ارجع، ليش انت اصريت؟ إيه، لانه ال level رقم 1، فما في شيء يعني عنا نخسره. هلا ها ال sign موجودة هي. لك الصورة هي. أنا صورة؟ هي. أعوذ بالله Oh من my الشيطان God. الرجيم. عرفانك رح تعمل هلا علي reaction. اقعد على ايه وكمل. يا اخي روحكم حلوة، كل الاحترام. شكرا، شكرا من القلب. هي level 1، شفتوا؟ انتبهنا على شيء غلط، قام رجعنا، قام ارتفعنا level. تمام. جواد قلبه قوي ما شاء الله. كمان غير صورة ولا لا؟ لا هلا رجعوا الصورة. هذا الحبيب كله تمام. كأنه حسيت شي عم يطلع من راسه. ضخم. كله تمام ما؟ طلع الباب على اللفتة، على التهوية. التهوية موجودة، بس حاسس لك هي راجعة لورا تبع ال sign. روح لقدام. مو ال sign بيناتهم؟ والله هي بيناتهم. شو رأيكم؟ ايش هالاحساس الخارق؟ رح ارجع. لا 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 لا، ما بنصح، كمل كمل عندي. طيب اذا بنرجع على الصفر ترجع بتعيد على الواحد عادي. عم اقول لك الموضوع عندي، عم اقول لك يا زلمة اسمع علي. حلو. الارض مبينة تمام، ما يعطوه لازم اسهل مستويات. ما لازم نتطلع، بنرجع صرنا 3. مبروك جاك انتساب. انتساب لمين؟ لعبوا ماينكرافت. لا ما هو بيلعب بشير ما ماينكرافت. بيلعب أنا ما بلعب ماينكرافت، انا ماينكرافت. بلعب لا. ماينكرافت. انا بلعب فيفا. هون كله تمام. ليش خايف؟ عم حاول اطلع اذا في شيء. طلع على البواب، بلغت فكرتك. البواب تمام، الصور. يا جماعة مو كله تمام يا جماعة. مين بشير ومين جواد مشان الله؟ مين بشير؟ شو صار؟ oh my god ارجع. oh my god، oh my god، لا اله الا الله. النافذة، الباب، اللافتة، تأكد من كل شيء. بعد ما خلص المستوى جي gamer بقول لك تأكد من كل شيء. هلا smoking هون و smoking هون موجود، تنتين تهوية، ثلاث ابواب، الارض تمام، ثلاث كاميرات، 5 صور ظابطين. واخيرا كله تمام هون. طلع الضوء تمام. ليزا حط ولا هي مو تمام؟ هي اي وحده؟ هي لا عادي، مو هي تبع السقف السيراميك اللي فوق. لا لا عادي. اكيد. ورجيني شو الفرق. طلع على عيون. ارجع على الضوء شوي، الارض غلط. شلون الارض غلط؟ ما هو الارض لازم تكون لورا. مو هون. لا لو بيقول لك عبد الله رجع لورا، الارض غلط. قال لي رجع لورا. وين لكن؟ يا الله. تمام تمام. هلا نظامي. انتبه على رقم 8 اللي فوق. كمان صح والله ما انتبه على هذا. شخصية بشير جنة. يجنن كروتي. no smoking هون و no smoking هونيك. 3 ابواب، فتحتين، 8. تمام. كان ال poster كبار. هذا لابس نظارات، ايش تيجي تميز بين كبير وصغير؟ روح من عندي. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا احمد. وعليكم السلام. هلا وصلنا 1. 1. 1 صرنا. ما في داعي. بدي ارجع اجرب اطلع بس لفوق. بدي اشوف انه كمان ابيض حاطينه. خلص ما حطينا. تمام روح. يا جماعة اعملوا لنا follow على اليوتيوب لا تنسوا، الرابط محطوط بالوصف. وانستغرام رح ينزلوا الفيديوهات هونيك كمان. هي رجعنا. حلو. هون ولا هون؟ نعم طالع هون. شكرا يا احمد على تشيرة ال live. Smoking sign. الزلمة تمام. انا برأيي كله تمام. استنى فوت بس على الابواب لقدام، check عليهم. يا اخي الابواب احيانا بحسها صغيرة، احيانا بحسها كبيرة. طلع السقف، طلع العيون، كاميرا، عين هاي هي السقف. بدي هاي تغير بس عين، لون عين هي مرة واحدة. شو يا جماعة، شو رايكم؟ كمل مني وعلي بكمل. كمل منك وعليك رح نروح كمل. مني وعلي كمل. شنو فكرة اللعبة؟ gamer، انت شفت شيء انا ما شفته يعني حتى تحطح علي؟ لا لا، ما هن ما هم- شافوا، انتوا ما شفتوا شيء يا جماعة، ما شفتوا يعني شيء انا ما انتوا. شفت شيء، انت ما شفت شيء، وهن ما شافوا شيء. مني وعلي لا تكمل كان. انا اقول لك gamer، انت بس اشرح اللعبة مشان الله. جايكو شغله. نجيب واحد دوس له. الا تشرب لنا مي. المي هون كانت، كنت طلع لك انيق مي. دوس له. كأنه هلا الصينات كبار، صح؟ صح ولا لا؟ بلا بلا هلا كبار. جاي ارفع شاشة اللاب لان التعليقات تغطي على الشاشة. okay okay تمام تمام. يمكن ما فيك تعمله بقى اذا نيم الموبايل، يقلب الموبايل بالعرض حجي. قلب الموبايل بالعرض gamer. قلب الموبايل بالعرض gamer. تحضرنا هيك. هيك تمام احسن. سقف الغرفة كتير حلو ما شاء الله، شكرا شكرا. والله تعذبنا فيه كتير. 8 ساعات شغل. صرنا تقريبا اكثر من اسبوع عم نحضره. ليش رجعت؟ لانه كانوا كبار، صح. صح. كفو افضل بكتير، تمام حلو. الزلمة مرق بدون جوال. oh my God، ما عم نطلع على الشغلات نحن. ونحن فكرنا السيارات طب كبار. انت بما انك شايف انه الزلمة مرق بدون جوال او انت، طب ليش ما تحكوا من الاول؟ عادي، المهم جبناها بالشلي، فكرنا من ورا ال sign. بدك مو هذا، لا اتوقع اللي هذا؟ قبله، اللي قبله اتوقع. موبايل، هي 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 كله تمام حلو. 8 تنتين فتحات. قلت لك مرتين والله. انت قرا لي الشات كمان. حلو. حكى من الاول بس ما شفت التعليق انت. فوت على اللعبة ووطي صوت اللعبة لانه عملت لها صوت وش. audio. خليني اجربه بس انا بعد عنك شوي. جربه انت من عندك. كله كان تمام. ما وعليكم السلام، هلا وعليكم احمد. السلام. لسه عايز صوت اللعبة؟ حطوا 3. هوبا epic من الأول عشان نتابع مظبوط. طيب اختلفت؟ تغيرت، ما تغيرت الشاشة شوي. جرب افتح ال live بالتليفون وشوف. على عدنان. تمام يا جماعة، في شي هلا متغير؟ إذا بنقول هيك رجع مثل ما كانت، رجع الدقة مثل ما كانت. تمام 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 تمام، sorry. بكرة رح تفتحوا بث إن شاء الله، كل يوم رمضان في فتح بث. هون كله تمام. هذا معه موبايل. حلو. كله تمام هون يا جماعة. جواد وقف اللعبة ثواني. ايه ساعدونا. هي صوت اللعبة ترى بزز. ايه هذا من صوت اللعبة، هو بيعمل لك وحدة من هدول. صوت كهرباء صوت الكهرباء. صوت اللمبات. كان على 10 هو من قبل، مو؟ مشان نسمع نحن كمان نرتعب يعني. الكاميرا ليك شلون ضوية حمراء بالصدفة والله شفتها. ليك على جيدي شفتها. وما حدا قال لي الكاميرا صوت الوش من اللعبة. للسبث طلع من فتحات الباب. ها يعني الوش جزء من اللعبة، يا عيني عليك، جزء من اللعبة. وهلا شفنا هي، فبنهرب وبنرجع لورا. شايف نوصل على level 3. يعني هي مو بس رعبة، يعني جد بدك تنتبه على كل شيء. هي اذا بتدخل انفك بشغلات ما بتخصك بتتعب. هيك نظام اللعبة. كله تمام. خلي عندي هذا اول شيء، ما طقت وجهه. بس خلينا الكومنتات، برد ال comment. طلع فتحات الباب. ها يعني الوش إيه هو من جزء اللعبة. إيه اصوات الكهرباء، الاضواء. الله يوفقكم يا رب شباب طموحين ومحتواكم حلو مثل الوردة، الله يحفظكم يا رب. شكرا كثير. الله يسلمك، شكرا يا حب. الان يا شباب ركبوا مايك، مركبين ميكروفون بس نحن موطين صوتهم مشان ما نطرشكم. والله ما بعرف شو ازعجكم واني حبكم، بس او ترفع شوي كمان افضل. قصدك اخفي صوت اللعبة، اخفي صوت اللعبة. ثواني. ما فيني اخفي صوت اللعبة. الناس مفكرين المايك تبعكم ممسوح. لا هو مو صوت المايك، هذا صوت اللعبة. هذا صوت الوش يا جماعة من المايك. gamer. gamer، انت حاط الموبايل هيك ولا هيك؟ جاوبني على السؤال. بس ورجيني شلون طلع. طلع نظامي، صوت اللعبة يساعد على الرعب. اي بالضبط، عم نرتعب احنا. لا تعلوا الصوت. لا ما حنعلي صوت. قدام. هلا اذا انا فت هيك شغالة، ليك هيك بتجي هي اللعبة وهي نحن. اذا فتلته بتطلع نحن هون وهي اللعبة كلها وبتخفي الشات. انا موطي صوت، هو صوت موبايله. يا جماعة صوت الوش هو من اللعبة، هذا صوت الكهرباء على اساس صوت اللمبة. ما هي التعليقات فيك تشيلها هيك. okay لا تبعت رسالة هلا انت كمان، بس ثواني. هيك خفيت التعليقات حبي. مو مبين. ثواني. لك استنى، فلت بالتعليقات، بتفلت بالرسائل هيك. لك التعليقات فيك تجيبهم لما تعمل هيك، فيك تخفيهم لما تعمل هيك. العرض نظامي، عم شوف مثل فيديوهات بالطول. الشاشة كمان. هيك بيروح. لك اي طول، اذا تقعد تحضر game تقعد تحضر هيك. قلت له شو بدك تفتله اياها؟ هو شو الهدف، انه ايش المطلوب بالضبط؟ انت هون حاليا. عم موبايلك. هيك بده. بدك تعكس الصورة احكي من الأول يا زلمة. احكي هيك لو من الأول كنا عملناها. لا هي gamer. طيب هلا مين هيك أحلى؟ هيك تمام. مين هذا؟ لحظة، هذا راعي المسدس صح يا عيني عليك. مين راعي؟ لا هذا مو راعي المسدس. هذا راعي المسدس. هذا لا، هذا هو مرة وحدة استلم المسدس وخردقنا. لا قبل أحسن يا شباب، في صوت غريب، هذا الصوت الغريب من اللعبة. شوفوا من اللعبة، بدنا نشوفكم شو بدنا باللعبة. ما بيفهموا، بده يشوفونا. هلا راح صوت، ما في صوت هلا، هذا الزززز. بس شغل اللعبة مرة ثانية بيرجع. بدنا نشوفكم شو بدنا باللعبة. شايفين نحن عم نلعب كمان. حلو، فبنوصل لهون نحن هلا، وهذا الضوء شغال. انت اي مستوى؟ 4. اوه حلو، ان شاء الله بتاكل رعبة ما تنساها بعمرك حياتك. الابواب كله تمام، هي كلها تمام، هذا الحبيب تمام. خلص عودنا على وش عادي تمام. انتوا عشان مع بعض يا جماعة. في شي غريب ولا ما في شي غريب؟ ما شفت شي، جاي من اول صور. تعال بس نرجع من الاول من هون. هلا مين ربح، انتر ميلان ولا اتلتيكو مدريد؟ شو بدك هلا بهالشغله انت؟ جماعة كرة قدم تهتم ولا 1-1؟ ها والله ملعانة. شو رايكم، في شي ولا ما في شي؟ ما في شي. روح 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 ولعيون اللعيبة 5. هلا بقينا 3 ليفلات بنربح، فانتوا ركزوا ونحن بنركز وبتخلص. بسم الله. ترى اللعبة ما فيها ما فيها ربعبة إذا عم تستنى رعبة، ما فيها رعبة. فيها رعبة إذا هجمت على الصينيين. هلا قبل شوي وقفوا اثنين صينيين رح يلعبونا. شو رايك ننزل لعبة رعب؟ بننزل لعبة رعب، لعبة رعب، لعبة رعب. هو قبل ما ينزل لعبة الرعب. في شي غريب هون؟ ما شفت شي، بس ركز على الزلمة أول. طب خلينا نشوف شي الزلمة. الزلمة تمام. حلو. هي اللعبة عندكم هي أول شي. شجعوا ريال أو برشلونة، ريال مدريد. هي هدول هدول هدول. بده يعرف مين همام. همام هو هلا اللي اجى طلع. ليك هون في شي تاني مكتوب غير شي. Turn back, turn back, turn back. ما عم نطلع هدول الشغلات نحن يا زلمة. Turn back. صرنا 6 بألف لين يا جماعة. Smoking sign واحد وواحد هونيك، كاميرا واحدة بوحدة، هون 3 وهون 2. بس طلع زي ما الصور، إذا ما فيهم شيء بعدين كمل. هذا كله تمام، هذا كله تمام. ما بعرف هدول ما بتوقع لازم يطلع لهم كثير، يعني سخيفة بتكون هيك. هذا نفسه كوكورز مدري شو. شجعوا ريال وبرشا. هلا انتم شوفونا بالله، هلا شيلوكم من ريال وبرشا وشوفونا اذا في شيء غريب، لانه هلا اذا رح ارجع للصفر بدي ازعل انا. هدول الفتحات كانوا موجودين من الاول هون؟ ايه موجودين. هيك هي مشان تفتح هاي، هي مشان تفتح هذيك. يعني عليك فتيح مخ. حاسس مكان الكاميرا غير، بس يلا روح. 7 يا جماعة. احساسك بمحله. هلا يمكن عم يا جماعة بدي تركيز كامل. شيكنا على الباب، هلا بدي اياكم تركيز كامل. No smoking sign. هيك على حسب شيء. هذا عم يطلع علينا؟ ايه. اهلين حبيبي. خلص ارجع، كل ال comment عمل لك ارجع. طب هلا دايما طلع علينا؟ لا لا ترجع بتخسر. لا قلت لي خسرت. ما بعرف، ما بتوقع. لا مشبه عليك الاخ. نعم. رقم 8 ولا 0؟ 8. No smoking sign، تمام حلو. 8 الابواب. هذا الاخ لا عم يتطلع ولا عم يضحك ولا عم يعمل شيء. باب نظامي. فتحات تمام. هي عند الأرضية الباب نظامية؟ ايه الوسخ عادي. هي أحبك من العراق حبيبي، أنت والعراق كلك. الله أهل العراق. هذا صح. يمكن خلصت. يا جماعة no risk no fun، رح امشي إذا أنتم ما شايفين شيء. لا No risk no fun يا جماعة. يا جماعة ما كان في شيء مشان الله. شفتوا حدا انتو؟ شفتوا شيء؟ شفتوا شيء غريب؟ صار شيء؟ بما انه هو ما ختمه فاجباري بده انا وصلت 8. شو شفت عبد الرحمن؟ عبد عبد ابم كان زلمة حاط سماعات؟ What؟ الشاب ما كان لابس جرابات. ها؟ الشاب ما كان لابس جرابات. انت شو شاف؟ شو شاف بالجرابات؟ هلا شوفه. انا لازم اكمل هيك، ليش كثير مسلع ال sense؟ انا بعملها شوي شوي مشان ما اخذ المشاهدين معي. يمكن لانه رجعت لورا من الاول. Oh my God والله بجوز. جرابات ولا انه هذا مأسرة اركض يا اخوي. طلع طلع علي والله، طلع علي قبل ما يوصل لعنا. كم مرة بدهم يعملوا لنا هذا؟ روح لهون بالحق. اقسم بالله عم يلحق هلا رح تخسرني direct. ايوه. غيروا اللعبة؟ شو عملت انت؟ رجعت لورا لانه ما في شيء غريب. والله انت لا خسرت حالك، عن جد خسرت حالك. ليش؟ صفر. غيروا اللعبة، كل يوم ان شاء الله في لعبة جديدة. oh my God، شو هاد؟ عم ينزل. مسح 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 يا زلمة. تعال مسحك، تعال تعال لك. ايه أربعة أربعة عليها، أربعة عليها. روح بو. نعم لازم ارجع قبله؟ لك فيك ترجع قبله، ايه قاعد. انت بس خليني امسح. مش مهم اللعبة، المهم نشوفكم مبسوطين. متابعكم من فلسطين، على راسي، الله ينصركم يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. والله مستويات سهلة مشان نخلصها. ماشي. هاك على السريع، انت قلت ما في شيء؟ لك طب انت لا تركض، عم تفوتني بالحيط. أعوذ بالله من الشيطان تفوت على الرجيم. فت لي بالباب والله. فوت بالباب. رح نخسر ها؟ نفوت ولا ما نفوت يا جماعة؟ نخسر بس. والله استوديو مرتب مقدم. نفوت ولا ما نفوت؟ ممكن بكره ماينكرافت. ادخل تفوز، فوت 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 فوت. ارجع ارجع. ما في رجع. ادخل تفوز. طبيب على عمك. ما بس سكنا level واحد، كله بده يفوت، حتى انا بدي فوت. هون ما في شيء بتوقع. هلا بالخوي. كان الضوء الاصفر محطوط عليه فوق ضوء ابيض صار shit. وين شفتها هي انت؟ اسم اللعبة The Exit 8 8. بلش من الصفر نحن. بلش من الصفر مشان اللي ما شافها يشوفها. no smoking. اثنين باب، ثلاث ابواب، ابواب نظامية. تنزل على الجوال؟ لا. هذا الخوي والله تمام. الباب تحت فيه اشي. هي وسخ عادي، ما بظن. لا هذا الباب عادي. لا فيني احط المايك هيك شوي بس بعده عني، انا عم يضرب بالماوس لما عم حرك. نظامي بس نشيك على ال sign. العب لعبة Granny شوي، Granny يعني ست. ممكن بكره تلعبوا ماينكرافت. ماينكرافت المشكلة انه بدها فيديوهات، وبشير ما بيحب يلعب ماينكرافت، فبدنا نلعب نحن العاب نلعبها على ال live. اذا كل طلبة يعني بنلعب ماينكرافت كرمال العالم، بس انا ما كثير بفضل ماينكرافت. بلعب العاب قواس، shooting، حركات، فيفا، رعب بلعب بس بخاف من خيالي. الايقونة، الايقونة، ايقونة شو؟ ايقونة شو؟ قسم في طرف من قدام. وضعك سليم. بالتوفيق يا شباب، على راسي. رعب كتير. تمام ماشي، اذا حلوة بكره بنلعبها. اول يوم على الانستغرام نعمل تصويت اللعبة اللي بدكم اياها، فكلكم تابعونا على الانستغرام، الرابط بالوصف. فيك نسق بينكم ومتفقين بكل اشي الى البلاي ستيشن. ها ها، الله يديم المحبة بينكم. والله ما فهمت شيء، بس الله يسلمك. في تناسق بينكم ومتفقين بكل شيء. okay. ايه طبعا. الا بالبلاي ستيشن. شو يعني الا بالبلاي ستيشن؟ هلا ما بنلعب بلاي ستيشن. انا بلعب بلاي ستيشن. هو بيلعب فيفا. تلعبوا ببجي؟ لا. كنت ايام زمان كنت العب ببجي، بس هلا وقفت. هو كله تمام حلو. خلينا نطلع جراب الجرابات على تمام ما كلا. هذا معقول هدول اللون؟ هذا طبيعي اللون جرابات؟ كان من قبل هيك؟ ايه هيك عادي. أمانة. كله تمام. إيه لا check على ال sign، على البواب. هي تالت مرة. مع اهلنا الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. طيب بنفس الفتحة تبع قبل شوي؟ ما راح افوت هالمرة. خلص طلع. يعني ذا ذوقه بالبلاي ستيشن ماينكرافت مثلا، وبشير لا. انا بلعب بلاي ستيشن مع بلاي ستيشن على ماينكرافت مع الشباب احيانا، بس بشير بيلعب فيفا كتير. هلا يفكروني محترف، والله ما بعرف العب فيفا. يعني في مستوى. بتسلى يعني. بس ما بعرف العب. اي Division؟ Division واحد، رح اصير واحد. عم حارب هلا حاليا. هون كله عادي صح؟ اللي سألني اي Division. عزام دايما المتمكن بلعب فيفا افضل، ولانها واقعية وحقيقية. احضر لي ليس من بس. صار لي اسبوعين معلق على 5. لا كمل. لوحة شو؟ لوحة المراقبة. لوحة المراقبة؟ لا مو هي لوحة المراقبة. هي؟ keep left، keep left. هي كانت كل مرة مكتوبة keep left، keep left. فيفا. توكل على ربنا وبدك. شو؟ توكل على ربنا وبدك. كم يساوي؟ راح اخسر ها؟ اوف. حلو 4. ريال مدريد. اللي ما راح اختم اللعبة هلا. اوه هذا كبير. اي والله هذا كبير كبير. هلا بدك Great Khali. كنا نتناطح انا وهو. شيلك منه هلا خير والله كنا نتناطح. رجعنا ورا. شغل فيفا لعب. ان شاء الله قريبا يعني قبل الفطور بلعب. لا ما صعب قبل الفطور. قريبا يعني بيلعب فيفا بيعرف في تحدي الفيفا مع الشباب. oh my god هذول نفسهم هلا راح يلعبوني. ارجع لانه هلا بتعمل لهم. لا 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 ارجع ارجع ارجع. شفت ايش صار شوي؟ اقسم بالله نطيت بارضي. انهي اللعبة؟ مصطفى؟ انهيها؟ روح انهيها عندي ولا يهمك. حياكم. شو؟ Elden Ring. Elden Ring، Elden Rings. okay بتعرف Elden Ring؟ حلوة؟ والله؟ شو هي؟ والله بس لعبت يعني في لعبة ما بتعرفها؟ معروف عالميا Elden Ring بس رقم 2 على عالم الترتاب. عرفتها عرفتها عرفتها، فيها وحوش وما وحوش وهيك قصص و bosses وما bosses. اتوقع اخذ مني ورمي بالبحر. smoking sign 1 و2، كاميرا بكاميرا، 3 ابواب، الباب شكله نظامي، الهي كمان نظامية، كاميرا. حط عينك في عيني، عينك في عيني. انتبهوا على السقف. ما شايف شي بالسقف. شكرا يا عبدو ماز حبيبي. عبدو ماز. لعبوا فيفا اللي بسجل عليه بياخذ ضربة. حبينا رح تسجل علي اذا لعبنا فيفا. يعني حاليا هو عم يلعب كثير، انا ما عم بلعب. بتراجع مستواه. رح اكمل ما في شيء. 7 حلو، اخر level صاحبي. اعطيني تركيز. التركيز اللي انت ما اعطيتني اياه للجمهور انا راح اعطيه اياه عندي. هلا بنشوف. لو سمحت يلي بيشوف شيء يكتب لي اياه. رح اخفي لك الشات. لا ما بصير. ليك بدك اكثر من هيك تركيز؟ وين اكمل مشان بخسر من من الاول؟ 8. هلا بتخلص اخر وحده، هذا اخر level. ايوه بسيطة، هي ما راح يكون فيها شيء 100%. هلا بدهم يطلعوها من عينك. شوف هي وحده. مرحبا، اهم شيء تستعجلوش، ما رح نستعجل، ما في ورانا شيء. شوف الوضع زيادة عن اللزوم طبيعي. رجعوا. مرحبا، باقيين السحور. هلا رينا، انت وضعك تمام؟ عشان اعطيك ال battle pass تمشي. ورجيني الشنطة تبعه. تمام تمام. ايش هالنظارات؟ لابس لابس بوط. اعطيني والله نظرة على ال sign. راح اعطيك على كل sign وحده وحده. تمام. ابوس ايدكم استعجلوا. استنى شوي. كل شي صار اقدام. اذا بقول لك ما في بعد العجلة في ندم دايما. بالله حدا يترجمنا شو مكتوب هون بالصيني؟ ما راح فوت، استنى استنى عم شيك لسه. حاسس انه نقصه العضوية. ايش هالاحساس من وين اجاك؟ شوف والله احس في شيء غريب، مش مرتاح ولا انا مرتاح والله. غيروا اللعبة ان شاء الله، بكره في غير لعبة وبعد بكره لعبة، كل يوم في لعبة. حسين بالله روح، حسين بالله روح، ما في شيء. روح. انت شفت شيء؟ لا. اكيد؟ اكيد. تمام. اوه عمل لك انا تركيز. هلا خلصت اللعبة؟ ايش صار؟ خلاص اتوقع. هي هي؟ هي هي. يا زلمة وين الرعب؟ الرعب مو هون. خلصت ما في انا شيء؟ حسب ما عم يقول بشار. فاي والله يا جماعة. دقيقة. سكت لي اياها. شو بدنا نعمل هلا؟ نطلع هون. نحط على حالنا بس ها. اعملوا واحدة سكير من هذول. دقيقة. لا هيك بتخفي كاميرا هيك. بدك تعمل display capture. خليني بس انا هون. لا مو هيك. فيش عملت هلا. هلا رجعوك نفس اللعبة. هلا نطلع. هلا بس ما بس شوي. روح على اليمين. روح على اليمين، روح على اليمين. رايح. شو بك؟ شو راح يكون فيها هلا؟ كفو عليكم وربي، شكرا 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 شكرا. والرب. كمل. ما في شيء. هاي هي ال sign دي انا شفتها هي لانه Thank you for using underground passage blah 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 may you there are three of the anomalies that have not been found. Okay, we appreciate and understand that. تمام. يا جماعة من الأخير كاتبين إنه إحنا كشفنا كل شيء خارق عن الطبيعة إلا ثلاث شغلات لسه ما انتبهنا لهم. إيه لا تقدر نرجع نلعب من الأول. شو رأيك ننتبه لهم؟ عودي أنت انتبه، أنا حتفرج عليك. حركز معك. ليك رح أعطيها بس shot واحد، shot واحد، shot واحد. ولا لا ما دخلني يعني، خلص تمام. ننهي. انبسطنا اليوم. شكرا لكل مين دعمنا، شكرا لكل مين فات وشير وعمل كل شيء. بكره رعب ولا شو الوضع؟ تصويت على الانستغرام. طيب بكره رح نعمل، رح نحط فيفا ورعب. لك شو فيفا يا زلمه؟ لا نحط اكثر من category، ذكاء، رعب، استفزاز. استفزاز شو يعني استفزاز؟ يعني العاب، هي هدول الالعاب اللي بتستفزوك. اي اي استفزاز. Oh my God، yep صح. هدول الالعاب ولا اروع. تمام، بكره ان شاء الله الساعه 11 توقيت السعوديه مثل اليوم نفتح، ولا تنسوا تتابعونا على اليوتيوب والانستغرام. بكره في على الانستغرام تصويت شو بدنا نلعب، وكتبوا لنا اذا في عالم تحضر على التويتش لحتى نفتح على التويتش او على الكيك كمان او فيسبوك، حسب وين انتم بتحبوا تحضروا. حلو، شكرا، نشوفكم. Peace، السلام عليكم. انا بطفي، انت طفي لك. شو بيطفي انا بالماوس الثاني ولا شو؟ لا.